اش ثم يا محسن؟ لا شيء، اقعد حاجتي عندك. ان شاء الله خير. لا خير. حبيت نقول لك بلي انا جبت لك الفلوس نتاع صابة الزلوس. يا خي تكلمت بالسيحة ولا نسيت؟ لا ما نسيتش، اما الفلوس ما تقوليش خليتهم في الفليجه اللي قعدت في الكار. ايوه ريت المراة ضيعت عقلك هكا هو. توا اش بيك انت يا اخي؟ انا متعود نخلي الفلوس في الفليجات، الفلوس هام هو فوق مني. اي مالاش بيك؟ لا شيء، اما حبيت نقول لك باللي الصابه نتاع السنة اقل من صابه عم ناول. وعلاش يا محسن؟ تي كلاها من العصفور. نعم، من وقتاش العصافر تاكل الفلوس؟ لا ما كلاوش الفلوس هما، اما كلاو الزلوز. بالله فهمني هالعصفور كيفاش كلاه الزلوز؟ قشرة وكلاه القلب ولا كلاه بقشوره؟ لا ما كلاش الزلوز، هو كلا النواره نتاع الزلوز. هذا عصفور جديد ما كانش عندنا قبل. ايوه جا بعد الثورة. ما عليناش. قداش هما؟ مليون. كيفاش؟ 2 ملايين. يا محسن خاف ربي، من 10 ملايين ولا وزوزه. هذا عصفور ناشط برشا، ياكل السنة ويخبي العام الجاي. شوف انا تحت 8 ملايين ما نرضاش، هنقول لك. 8 ملايين؟ انت منين ماشي نجيبهم لك انا 8 ملايين؟ دبر راسك. تقعد تشبيك بالعجله تتغشش يا اخي، بيناتنا فلوس احنا، ترام الفلوس وسخ دار الدنيا. وسخ دار الدنيا ولا وسخ دار الضوء؟ انا حقي ما نسكتش عليه. باهي يلا نعملوهم 3 ملايين. يا محسن صابت فول هي. باهي يلا انا باش نعطيك سوم وما عادش تتراجع فيه. 4 ملايين. وراس عزازتك اللي خذيتهم 6. باهي نعملوهم 4.5 ملايين. ورحمة بويا العزيز الغالي تحت 5 ملايين دورو لا. اي خمم في عقلك. تقعد تشبيك جد عليك يا مرة، راني نفدلك عليك. فليساتك هم هوني موجودين كارطة على كارطة. تفضل يلا هذا رزيقك. معليش يا محسن، معليش تفزغل فيا يا وخي. يعني كل حوته. سو انت تحب تكتب لي صاحبي؟ زايد يا جيجي، تعرف ما قعدت كان انت صاحبي. اديك الفول في نوارو. شنو يا صاحبي؟ ما تحبنيش نعلقك في وسط الدار؟ كرهت هاد البلاصة هذه، عندك حق. منشي. كيفاش صبحت؟ خير شوية؟ خير منين خير بالله؟ وين انا راقد في الصاله، تعرف نحس في روحي معوج كل مخطوف هنا. اما يا اخي خالك ماشي ما قالكش وقتاش يقرقش يروحها. وعليك يا منجي هكا تقول على خالك يقرقش. قالك باش يزيد يقعد بحذنا ايامات اخرين. صار يزيد يقعد بحذنا؟ ما تدخلني يابا، عجبته الحكاية راقد ماكل شارب ويقوم يدوش يشوف صاحبته ولا خطيبته. وعليك يا منجي غاير منه خاطر هو خطب وانت لا. غاير منه، شاكي شاكيره اللي خطبها. يا عاد حليلتها الساعة ودار فيها بنت عايله. وبالطبع اللي ما يعجبوش قال لك يا سيدي السيد خطبها في الكار. كان ليدك انت تخطبها في النقل الريفي مش كار. اش ثم؟ اش تحكيو؟ عاملين اجتماع؟ لا يا امي لا اجتماع لا حتى شيء، نحكيو على خطيبه خالي نجوى. ريتوك الغبينه؟ انا عمري ما سمعت بخطبة في الكار، حتى في المسلسلات ما ريتهاش. ايش فيها؟ الله عاد عليك يا فخر الدين بن يوسف. تعرف يا روجة نغسل كين شوية زي لا صاحبي. بالله صح خالي محسن. لا يا حياة، لا ال sirop اللي عطيتهولي نحالي الكحه وفرهدني زاده. لا حتى ضينتك ثقلوا زاده. قالت لك صحة يا خالي. صحة، يعطيك الصحة. العقبة حمام العرس ان شاء الله. انا باش نمشي نبدل حوايج يا غايبة. برا بدل حوايجك. خالي اليوم زاده باش تقابل خطيبتك نجوى؟ لا ماشي نقابل نجوى اليوم، ماشي نقابل نجوى. اي وانا اش قلت لك؟ صباح الخير طنطا. يعطيك الصحة يا حجيلة يا حلوة يا مزيانة. تو شنو نقعد نترجم انا؟ قالت لك صباح الخير طنطا. صباح الخير، ان شاء الله نهارك زين. ايا خليني نمشي ندخل خير من اللي نمرض. باي. اش قولك يا لله في هالدار؟ السيرك عمار حنونتي. نهار مخلل، الراجل هو مازال يحرث. لا ماشي يحرث، يشخر. العيد، ايه يا العيد؟ العيد. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. مشي وراك يا مخلوق. وراك انت هالعين اتقعد النهار راح. يروح ولا يقعد؟ انا مش ندلني. كيتي يا كيتي كيتي، مش قلت اليوم مروحين؟ قلت وبطلت. ليه لما نعاد يبطل؟ هاي البلاد كاملة تقول تبطل. لا اعطيني كيف القرجومه. اتقعد يا مخلوق اتقعد وياتي. هلا طفل جبل حلوتين. صباح الخير يا أما، صباح الخير يا باي. صباح الخير. انا ما الخير اي من ولدت انت والخير ساكن عندنا هنا. قاسم معانا بالبال. واش بيه بايا يا أما؟ ندري اختنا ما اللي عادوا في حريم السلطان والراجل قالك بسم الله العظيم تقول راكبوا جن. عندنا جمعتين معرسين. لا مش جمعتين، 40 سنة معرسين. فاق بيا كان الجمعة اللي فاتت موشمة. النهار مغلق، هذا يقول لك رجال تفرج في حريم السلطان ما فيهاش امان، هذا تفرج في الجزء الثالث قال لك واش بك موشمة، كان يتفرج في الجزء الرابع فيه السلطانة جرينة، بالذي لا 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 هو قوم الصبح تلقى التلقى بجنبك، وننصحك يا امك تروحي غادي البلاد، هاك التلفزة عندنا كسرها فاس. انا مغلل، نكسر التلفزة والفريجيدين ونكسر الدنيا على راسه، ليعطيني اكبر ليا. ابي اي اي لا ها نطابل عظيمات. ايه يا طفل يا جبال، لو انت واعوذ بالله منك انت بعد هذا وهذا واش هتقعد وانا به التاني؟ اي الجاي قالت لي يا ما يرحم لسان يظل بظلفه وما يلقى ما يدني، يقعد ويدني بروحه ما دنت النوبة الرحيل. الله اعلم اخويلتي، مكتوب رب العالمين. هي لا مكتوب. هي واش رايك في الشنتي الفاهم؟ نزربوا نعرسولو بالشنتيه بنت بشير. لا مشو بشير وقيله مصباح خلاص، ولا نستنوا شوي حتى يروح. صار انت في علمك اخويلتي باللي هو مش ورايا. هي قال لي هي لعل واسع عظيمات وزفرت المرأة أخرى، واش نهار مغلل نغتصبوه. لا مشو نغتصبوه، نغصبوا عليه. والله باش نقول لك خويلتي، لا الامور هذه ماذا بيا ما نتحدثش فيها خلاص، هو انسان حر يعرف ما يصلح بيه. اي لا حتى هالمرأة القاورية اللي جت معاه ثاني امس ما تخيبش ماشي خايبة. هي وحتى مسوري هاني نتكلم فيه تتلغلغ تلغليغ هلا واسي. هي تعرف ناوي شدة في يملي ياخذ القاورية يدخلها للاسلام يربح فيها اجر وثواب. اي خالتي خير. أم كنت خايف يجي يدخلها للاسلام يدخلها في حيط. لا نقول لك وليد اختي الفاهم ناخذوا له من ديف، خليه يمشي السيد القوابع والفروخي. اي واش عملنا فيه يا خالي؟ ها هو شاد صحيح قال نحب ناخذ قاوريه. القاوريه ذيك هكايتي واحدة مهره بيضة تلش تقول لك كنت تحري. اسيدي بالله الذي لا اله الا هو، يا لو كان تبدا غسل يديك 10 15 مرة 20 مرة وتحطهم على جسد نتاعها الا ما يخلوا لماره. توا ذيك باش ياخذ الفاهم ولدينا، ها؟ ساكن في دماغه فكرون. اللطف على وليد. لا مش وليد، اللطف على وليدي. لا هي خير منه، هي اصلا خذاته طمعه فيه. فاش اخويتي طمعه فيه؟ فاك المال الازرق اللي عنده اللي يدز فيه بالركبه ولا الزين لاح بشعان. بالله الذي لا اله الا هو، هذيك لو كان تاخذ وتروح به يا المطار لا تدخل وتحط فيه رجلها ويمكن ان يحولها الزين سيء جمد. يا برا نقولنا صباحكم بالخير والهناء. يسبحك بالخير والهناء البي يا بنت البي. يرحم والديك يا سي محمد الازرق. هيا بالسلامة خالتي فجرة. قال لي يا سي جبل مروحين اليوم قلت نجي نسلم. في الأمانة عمي الراجل. بالسلامة وماما بالسلامة. وربي يسلموا ليا نزه عخميسة. سلام. النهار مغلل. الطفلة هذه طالعة وين نعرفها. رجعت لي الحوايج. خوش بيها المهبولة جميلة. نعم. وشنو هذا؟ نوارة. ما جيتش لك نوارة ربي باش نستكثر خيرك. كان ما عجبتكش رجعها الفاز. على ما عجبتنيش، قال لك الحجرة من عند الحبيب تفاحة يا لالا. أما شوفي حسيتك تنرفيتي عليا، ندخل نلقى رجعتي لي الحوايج اللي شريتهم لك، علاه ما عجبوكش؟ لا خوتي ماشي منرفزه عليك انت، انا منرفزه على روحي، ما لبست وما قديت كان محبة فيه راه. تقلقت هكا وحسيت روحي مش نينا. هالجنة راني متعودة بالمفروح وبالحفاء باش نحس لوطاع. هي ولبست قشرة مش قشرتي، وقلت ما يسالش يا جميلة بالكش الفاهم تو يحبك كك. شوية طلعت ناهي الزيتونة والسدرة ولا بيه، وليت نحيت عليه القشرة وخليت جليتي. واش هكا خير؟ انت وخاتي برا يكثر خيرك ويفرح قليبك، يمكن قلبنا كان فرحان وفرح ما فرحش توا نروح به للريح الزفزاف. هي توا يهزو وينبت في مضرب اخر. قولي باهي؟ باهي. صحيتي يا سمحه. شبيها جميلة؟ وانا فهمت حياة، شوفي خليتها تحكي ما فهمت والو. apparemment هبطت عند هذاك المهبول تاعها الفاهم ونرفاها. نقول لك بصراحة حياة والله غير غاضتني المغبونه، تحبه وتموت عليه. مسكينه يا حياة، براس حسونه امشي شوف خوك. اش بيه زاده؟ ورحمة بويا لاني عارفه اش بيه، من الساعة وهو يهدري وحده، نكلم فيه ما يجاوبنيش. اسمعي تاتا، حبيت نروح نحكي معها انا. انت معمولك الربي لا، ما تجيش على حاله وما تحكيش معاه، والله مساك الليلة كاملة وهو يهدري باسمها راهو. امي خليته داخل يبدل حوايجه، وانا شبيه؟ هاو بدل الموجه يلا واستينف. يا ودي اسمعني يحكيك ربي، راك ما تنجمش تطلع مع الجماعة راهو، كان ما نطلعك انا نطلعك وانا نهبطك. قسم على ربي. مالا؟ منجي. يا منجي. يا وخي شبيك؟ شبيني؟ ما بيني شيء، هو ما يحبش يسمع الكلام، يحب يطلع وحده، ما ينجمش يطلع وحده ويطلع وحدي هاوكا. يا منجي قوم قوم برا مشي دوش وبدل حويجاتك، قوم. صحيح هوكا قوم ساعد وقوم. واجي شيرين اكلت القمح والشعير وشربتها. حياة. نعم يا حياة، السلام عليكم. وعليكم السلام. بالله يا حياة نقاشي عندك شوية فاح نتاع رجال، تفوحت من دبوسة المنجي ما عجبتنيش. بربي يا خالي منين جاتني؟ يا خلي مش لازم، ريتش البلاصة نتاعي. بالك شي منشورين في الشريطه، شوف مع جميلة تمدهم لك. حجيله وينها؟ من ساعة نسمع فيها تغني انا. حجيله وهو اي صوتها حلو. الحلو ما نحبوش، ما عادش ناكلو. الطبيب بن حسانه قال لي ما عادش لا تاكل لا حلو لا مالح، الحلو اعطيه للمنجي توا. بدي ونعمل في راس صغيري تو نصرفك بكفينا. انت قال لهم مروا حلو، انا اللي نطلعك وانا اللي نهبطك يا ودي. يا رسول الله. ماكل راقد شارب بنوا بيك شربوك واكلوك هكا وما نمشيش. يا الفاهمة يا غريتي بيا يا الفاهمة. يا نار عليك يا حياتي، هذا مش سيرك عمار، هذا سبيطار مهبله جملة واحدة. انت سكر عليه فمك انت. باهي يوم باش نطلعك ولا سانسير، هطلع. هذاك هو عاد ما نزيدش نوصيك، انما هو بحيث وهذه راهي اخر مرة نجي فيها لتونس، هكايتي واش تم ضربه ضربتين وتمشي بين رجلين على من روسنا. كل متهني يا بي، ما عندك كان الرجال، برا السير على بركة الله. هي هذاك هو ولد، وانا باك ما جاكش هو برا ليه انت، الجيش تسنيه، هو قيل مشوا مرصنا عاد قريب يصيف حذان، رد بالك، البس دبشات بالكمام الزنادي لي. كلا يا ضيعت الابره. موالفه كتغيب على التي يدور لها الزنبريخ ويضيع الابره، هاي اللي يهديك ربي كان ما عادش عليه وقت. هاي خالي سي مروحين؟ هذاك هو اللي جينا عليه تفهمنا فيه وتفصلنا. هاي باهي الله مبارك يا سيدي، مالا مروحين في كارلا 12. هلا واش تروحوا عكر عيننا وخلي عليكم دونو كارلا 12 ما تجيش كان ساعتين. هذاك هو ما خلطنا للمحطة وكلينا عظيمات مراوبين وشربنا 3 كويسات تاي ودبوزة غاز كان. لا مشو غاز وقيله قازوز كان جد قد واش رايك يا العيد؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، كنروحوا غادي فكريني نهز كيكوك على الفجعه، دابا لا قدامي بركة كان ما عادش عليه واحد قد هذيك. عندي هيا في الامان فيه. يا سيدي انما هو بحيث تبقوا على خير. باي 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 ملا زوز حسيفيرات، اللهم صل على النبي، انا الحسيت فيها عود خلص اللوحة. زي ما تفلهم لزق اللوح. مش في بالك عملت عامله قداش حل الزول في مخك. تو تشوف المشروع نتاعي كامل lancement بالذي لا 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 هو واخذها طليانيه انا واخذها ولا ما نجيبها كل خذاها العبيد ودشهيبه نحله وعندها ونولي مجالية الطليانيه في الخارج، والله اعلم ان كنت بحلم. اي نظم عايش ولدي، حط هذوما للسيد برا تعدى الكنوز زيد شوية فحم مي. عارف ماك تعرفني انا مانيش صحاب جملة، انا الفحم باش تعمل عليهم زيت شعلوا وانت الكانون، زيد en plus اليوم باش نقابل القطوسه، ماذا بيا نقعد نضيف و classe. وليدي القطوسه نتاعك احكي عليها بعد الخدمة، تبالك شي ماشي في بالك سيادتك تخدم متوظف في شركة ولا وزارة انت. هيا عايش ولدي كانون تفاهم عشوي ولا عمشي. الله يهديك يا عرفي الله يهديك. ابتعد. اهلا اهلا بسي حامد. البركة في عفوا نعمت صباحا. قل لي ظهرشي ابو لماعه؟ ابو لماعه؟ شكون هذا زاد؟ الخميس ابو لماعه، ذلك الرجل الوقور اللي يلبس بالعربي. لا لا وخي لا جاني لابس بالعربي لا بالانجليز. تبا لك، قال لي الصباح نتقابلوا هوني ونجيب معايا الطابعه. خويا منذر الويفي قص. اي يا خويا لحظة بركة نطفيه ونعاود نشعلو. وي يا لها من ظاهره عجيبة، الويفي قص طفيه وعاود شعله يرجع يخدم. portable يتكوانسا طفيه وعاود شعله يرجع يخدم. مريض باش يموت اعطيه حربوشه ورقده يرجع يخدم. يا ناظم يا ناظم مشيتش عايش ولدي. اش بيك على اعصابك يا سي المنذر؟ يا ولدي هالصانه ما عادش حاب يخدم. هي سهلة ياسر، طفيه وعاود شعله يرجع يخدم. يا محسن رد بالك على روحك، البلاد مليانة بكلاب السوق راهي. لا لا ما احناش ماشيين للسوق، هاكي نجوى قالت لي ايجابي لل lac خير. اوه ال lac اش بديك يا وخي؟ هيك بلاصة غالية راهي. بالله يا فاطمة طول حياتي وانا نحشي في الفلوس في الجرايه، اش عملت بهم زعما؟ شيء. يا حبيبي انت زاده تحشي في الفلوس في الجرايه وراثه هذه. لا لا ما احناش ماش نفطروا، ما احناش ماش نفطروا، ماشي نشربوا قيوتين فلتر وكا هو قداش ماشي يطلعوا؟ 600 مليمه. 600 قول 6000. هيا برا ما يسالش، رد بالك على روحك وما تبطاش. ما تخممش عليا ما تخممش عليا، ممكن نتعدى دار حمادي ونقعد بحذا جماعة ايامات وفي طهور حسونه نرجع انا وياهم. هيا باهي سلم عليهم، اما بربي فكر حمادي هيك راهو تلهى ونساء. نساء؟ ما تقوليش يا حمادي طلق مرته وخذا مراة اخرى. لا لا يا خويا لا لا، برا قصد ربي انا غلطه. شايطه؟ شنيا اللي شايطه؟ واش عندي فيها كان تشيت ولا تقعد؟ انا ماشي ماشي. هيا سلم لي على حجيله. يسلمك سيدي خويا يسلمك. واش بيك تعيط انت يا اخي؟ انا اطرش. حشاك خويا حشاك. نعم يا منجي. يمي هاكا سي انا حكيت معاهم الجماعة. اما جماعة يا منجي؟ يا حبيبي يا حبيبي بوكا بوكا وسيرين يمي ودينا يا اخي نسيت. يا نسيت وليدي نسيت. اسمع والله نسيتني هما طلعت مني فرانسيسير يا اخي داخو قالوا لي لا ما هوش يساعدنا نرمك معاوني رانا باش نطلع لصفاقس. يسخبوا الحكاية على كيفهم. علاه يا اخي باش يخلوني نحوس وحدي انا في العرسه. عرس شكون يا منجي؟ طهور. يا حبيبي حبيبي مانيش باصص انا هذاك نعرف هيك طهور فهيم، نحكي على عرسي انا. عرسي انا يا اخي نسيت يا مين. عرسك انت على شكون؟ على شاكيرا. شاكيرا نسيت وليدي. يا حبيبي يا اخي نسيت وقت اللي انا طلعتك على الموبيلات ومشينا عطيناهم الكلمة فهمت ولا في برازيل. ايوه ما هذه قدرة ربي باش نطلعك في الترينو. ترينو؟ يا حبيبي ما تحبش الترينو يا مدوخه، تنطلعك على البسكليت بيه. لا لا خليها في الترينو خير. ايه يمي ما تنساش باش نجوا لي جماعة بيه. حاضر يا منجي حاضر. ايوه صح يطلع انت تو اطلع روح اطلع صح. حياة يا حياة. أني هون يومي في بيت حجلة. يا حياة وليت كي نسمع اسمي نتفجع، اش فما زاده؟ المنجي خوك صحيح ما عادش فيه. ايه tata normal، علاش حاجة جديدة هذه؟ انا مستنسين به tata، نهار نهارين يسيبه باله ويولي normal. لا لا المرة هذه مش كالعادة، ولا يحكي مع الجماعة. بسم الله العظيم، وشكونهم زاده الجماعة؟ الحيوانات نتاعو. وهو يا اخي ما وبيعهم وارتحنا منهم. يجيني قال يحبوا يمشيو يرمضنوا في صفاقس. ايه وراها ال problème tata، يخليوهم يروحوا يجوزوا رمضان في صفاقس normal. اسمعي حتى انت غلطتي، normalement ما تقوليلوش واش قال لك عمي بشير، او تصدم مسكين السيد. لله لله، تحبني نشوف ولدي يغرق ونقعد نخزر له؟ الحمد لله تكشفوا قبل الخطبة. هي ملك هوا امي، توا اقعد تفرج فيه. قلت لك يا حجله ها كان ما ترجعش المعبوكه من جديد. حجيله. ماني ميمتك تمشي تكلموا انت. انا بالذات لا، ما نشوفه ما نحكي معاه، مش هكا؟ قوم قوم حجله، قوم نمشيو نشوفوه. لا يقطعك يا حياة، نمشي نجيب له كويس زهر انا. ينالي عليك يا حياة، في عوض تلهي في طهور ولدي وليت بسي انا في هالدار. يا بدي واش تو ماني قلت لك البيضوع نتاع خميسه تفصل. لا لا مازال كنت يحسبي تفصل. يا مبارك يا بنتي، نحن وين وال commission بتاعك وين؟ ايه قديش؟ ليه يا بنت عمي ماخذ تراكس لا؟ هيا مبروك التراكس يا سي بابوشة، اش باش تهد ان شاء الله؟ باهي باهي باهي، راني في المجازة. اختاني يا سي حمد يرحم بيك. واش تراكس واش؟ منظري تراكسواتنا. انت منظرك كما قال زميلي الشاعر ضحضاح مشناح يبسل يعراض يطوال غماح فزبان زنكال في الشبح عامل ضلاله. انت خاتيك الداعي وخاتيك ركوب البرداعي. انت وقيله فارك على بزبيب. اختاني يرحم بيك راني مشني ناقص. والله حتى انا لاني ناقص. عندي موعد معك الشيخ هذاك ابو لمعة ما جانيش، زيد كلمته على الهاتف الجوال نلقاه مغلق. ايوه يظهر لي يا بابوشه نسيبك الابله، ابله انا ابله انت ابله، اما هو عرف من اين تاكل الكتف. انا وقيله هو يضرب الكتف ونبرشت راسي لي في اسبوع ضلعه. تعرف لو كان جات موهبتك في الاناقة كما موهبتك في الفدكه راك سلكتها مع بنت خوجة الخيل. Bonjour l'escargot. قولي لي انا واش علمتك؟ قولي لي. أسلمة بشبوشة هانم يا حلوة. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. واش رايك بالإنجليز كي ترشقوا بالعربي ها؟ هذا يا سيدي يسموه التبادل سياحي ثقافي في خار. هيا توا زو زي زو تنسيان خارجة من فم هاك العسل يعطيك ديدان جمع دودة محلاك. أعصابك تمالك أعصابك واعملوا حيد ليمون بارد. عاش بيك نقتلك بابوش هانم؟ تعرف أنا قسما بالله ومشتاق راسي ورحمة شعبان وما تسألنيش شكون لأني أنا بيدي ما نعرفوش. لو كان تشدني قدام الملأ وتمرمد بيا القاعة وتقول لي يا حميدة هانم لما تزيدني إلا فخر واعتزاز. وادخل القهوة. أنا قهوة، القهوة منه حب. يا منجي تاخذ غير ما زهر. زهر؟ انا ما عندي كان زهر، قد زهر. ما يمشيش غادي تبان. تنكلم فيك انت غادي. هاي تفضلوا سامحوني من هون، عندي جماعة راهم ما يحبوش الصحفيين. بجدك انت تحكي؟ بالله بالله نفدلك معاك، اخرج علي من بيروي عايشك. امي اخرج. يا منجي شنو حكايتك؟ يا نعيمه خليني نحترمك عايشك انت والنقابه نتاعك. هيا تفضل برا تقعد. هيا مرحبا بك يا مدام. يا منجي حل بابي عايش ولدي. يا منجي حل. امي انا خايفة لا يعمل في الطفلة حاجة. ما عنده ما يعملها ما تخافش. واش اش ثم؟ منجي هبل جملة واحدة ضبع، خرجنا من البيت وسكر الباب وحجله بحذاه. لا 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 ما تخشيش ما يديهاش. اي محسوب تو يخاف منها. ها بنتي اللي يحب ما يديش حبيبه راه. نية هذه حبيبه. واشي ها نقول لكم كان تاخذوهم لبعضهم خير، هو قاعد وهي قاعدة، خليهم ياخذوا بعضهم ويقعدوا الزوز قاعدين، الوين ينوب عليهم ربي بالذراوين، وكما يقولوا فيه ربي يهني سعيد بسعيده، اما حتى عبد الحميد عنده ربي. جميلة يضرب الحب قداش يذل، القنطار من همه يعود للطل. بجدها هذه؟ كلمة لا، أنا نحبك تجاوبني بكل دقة وشفافية، واضح؟ شنو؟ اسكت. ترى من هي صاحبة أغنية يا سلام يا سلام حلوة قد الغرام؟ هل هي منيرة وصوف أم جورج حمدي أم جمال الشابي؟ لديك 4 أيام ونصف تفكير، واضح؟ بس جبني ربي في الصويبة. ايش عملت؟ جبنا بنية سميناها عواطف. بالله تغزلي يا نعيمة، ليش ما فرحتيش تزغرت؟ صح هيك. هاي ما تبطوش عاد الزيارة ما عفاش من درجين. ولا مقال انه لا غلط ولا جاش وصلي. والله تفجعنا عليك يا حجله. وش حبيتي يصير حياة؟ ما صار والو. ورحمة بويا قتلها، ما عملها شيء، ولدي ونعرفه. ساعة أنا فرحت كي خرج وقال العملية نجحت وجبنا بنوتة. بربي حياة، منين حبيتيها تجي الطفلة هذه؟ هكا تهبط من الهواء؟ قول إن شاء الله في الخير. إن شاء الله. هاي نقوموا نكملوا نقيدوا قضية الطهور. حنونة تسمحي لي، والله ما قدرت حياة نقول لك حاجة، البونج تاع césarienne عمل فيا حالة. قوم قوم. B B B B سير لازم نحفظها. عود قال هكا فيه بطن صغيرة وبطن كبيرة. بطن ventre. هاي ventre فهمت. امس مارس. Alors C C C C C الياسر هذي C كل هلال ولا كلاكس كي نقصوه ندوروها هكا نقولوا C فاهم. برافو. خشمي هذاك ني خشمي ني. خشمي ني. شداني طفل؟ واش ما نقراش روحي برا طلع في روحك. واشي تقرا على روحك حلا يبركي بسكول هنا. انت اصلا كان فليحت راك فليحت بناك العام تقرا في السنة الثانية ابتدائي يا ابو قلب وتحجب في لحيتك. رسول الله يا ربي صدقنا بالله رتحنا من الارهاب، قلنا نجيبوا طرف توريكس نصوروا منهم طرف لورونوات البلاد نعاونها، جي واحد على زون كيفك انت يكسر السيحه الكل. Ça va؟ Qu'est-ce qui se passe؟ بس راس البسباس هذايا بابوشه بوفانت. قاعد ازمر ابو خرج. ماشي سي ما نقراش الرحلة في البلاد. ودي ازمر ابو خرج برا، كان عندك في القراية اقرا برا. بعد كيسولوني وانا قريت نقول لهم قريت البرا. برا نساتي راضية جات تقري فيك. انا ساتي ما تصيرش نمشي نستريح ونجي. انا هاني قلت لك بابوش اخي وانتو خاي دبر راسك. شو ندبر راسي يا بنتي؟ نمشي هكاك بظل في واحد نصامم. الله يعينكم هاني كي جايكم خاطب الراقي بنت حساب ونسب. وانتو خاي علاه ما تهزش نصيبك العزيز الغالي وتوقفوا برويطه نتاع الخبز قدام الدار وسميوا بسم الله وتقصدوا ربي. سنة اليوم جاي تعدى علينا فوقيت. مش تحبي نعمل لك يا وخاي؟ انا نقول لك المراة تستنى فيك باش تخطبها وانت تقولي باش نهضر ظلف ولا شنو غلبه. باهي باهي حاضر. عسلامة تاتا. عسلامة راضية. ترجيني حاجتي عندك. ان شاء الله خير. اسمعني. سلم على راجلك وقل له يعود كيف يروح عقبات الليالي حيت يكب وحيت يرد، ما عادش يقلق الناس يبدا يدق على بيبان الديار. اعمل له مار على بابك يا ديني. و اي مش وقته. هيا انت يسكت عليا. عجبك اش تحكي هذيك؟ لا تحكي وانا هذيك يا ولدي راجل هذا منو؟ يعني تقول نعرفه. هذاك مو خطيب منا جديد مديدة ويقلعوا له زروسه. ها وجديد يا رابح. انا رابح بنتي يا اخي، مش كنت بيدك تحركي ليمونجي على طفله منا؟ وبرا حركت بابوشه وخاي، انا نحرك مع الشيطان حتى لو كان حب على القايه مش بنتها ميلا. المهم ناخذ متاعي هيا توا بسلامه وما تنسانيش في متاعي. يا متاع بلقيس. انا راجل مخطط. قيل المنجي الخطرة دي دك عليه حرس وزقط عليه القط الزوزه مع بعضها. بين يلزمني نلقى لي صاحبي يزنح ويرتاح منهم. زعما هوني ولا هونيكا. هيطلع اطلع جنح يا زوزيو. ها؟ يا منجي اش كنت تعمل في بيت اختك؟ ها؟ كنت نطلع في مضمون يا يا اخي قالوا لي مرت رئيس البلدية ضربها التراكتور، يا توا تولي باش نرجع بعد 40. يا جميلة يا جميلة، يزي من المسحان يا بناتي، مغرب مش مليح راهو، باش نحط العشاء راني. لا لا لا، انا حسب التقريب مكملة من قبيلة راه. ام كنتي قاعدة نحك هكاك، هلا واشي نحك السباط ولا نقعد نحك دخلاني؟ الله يعينك يا جميلة. الله يهنيك. شبيك نسمع فيك هايذة؟ لا لا خليك مني، قولي لي قضيته دبشة تتطور. شوفي يا جميلة، شرينا واحد الكسوة الحسو تهبل، قمت جو شاشية عربي. tata يا اخي قولي كيفاش راه واحق المنجل؟ ça va؟ كيما خليتوه بنيتي، ساعة الفوق وساعة اللوطة. اصلنا يا خالتي تبر، كان تسيبوني عليه تو نعرف شنو ندني ليه. شو تعمل له؟ مش تكركب عليه كيما خميسك العامة؟ لا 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 مش بكاكة، تو نشدو بالمقلة، نمشي له راسه كراكيب كراكيب، تو يثور صح ثقة. والله الا راضي عند الحق، كيت لا واش؟ ليش نقعد نرمنا؟ هذاك هو، نبعث البلاد تجيب الوالدة ونمشي نخطب. جون فان كانستا. يا بالقاوري زغرت وين ولا راي ولا راي ولا راي ولا راي راي حتى انت هنا. واش الدنيا يا مسيو جاك؟ لا جاك لا قعد غادي، احترم الناس المثقفة التونسيان. مثقفة؟ يا رب شرط يقول. ما تقول عندي ما نقول، هاي واضحة. هذا متاع الفقر والميزيريا، لما كنت ذي متاع القورة. فزدق. فزدق. بدلنا حط لنا فرانس دي، عندي برنامج Bonjour les amis تبع فيه. Bonjour les amis، انا تحفظت حرفين باش تولي لي فرنساوي خلاص. ولاش لا؟ لا عند ربي مش بعيد. بشوي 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 نعملوا الزحف على فرنسا ونستقلوها في دارها. كيتي نستقلوها في دارها؟ اي الثقافة. الثقافة ما تحكيفهاش معانا. اسمع شوف بن عمك كيفاش يلبلب بالسوري. A B C D E F G H، تاكل الشيحة ما تاكلهاش. I J J مش متاع القهوة. I J K L M معايا سيدي بو علام، ان شاء الله ننجح في السوري. ان شاء الله ملكنا بعقولنا. اقصي عاد التسيل فاهم، اش مازال على الفسير؟ عند ربي مش بعيد. اسمعنا بيبيش، غدوة الحي جاية ماريا بحذانا طيب لنا العشاء. عشاء؟ وين العشاء؟ لا ودنينا قصي بالمسلان يستر الوجه. ربك لا يا خويا، القرصونة بتاعك لا. حتى انت قدك الزوالي في مخك، ما هو انت كطيب، نحن كي نجو ماشيين نهزوك. وين تهزوني؟ نهزوك نهزوك. اش قلت؟ ما قلت شيء. انا قلت. ما قلت شيء. ودي قلت. قلت سيمريكلو مستريكين سيمنا كونفون. واش هذا يا خويا؟ هذا بالسوري ما تعرفهاش. واش معناه؟ ربي يهديك. وين نعرف عليه يا حمادي؟ يا اخي طبيبه هنا. يهتري خرج من عقله. باهي سيدي، تو نقعدوا مربعين ايدينا نخزروا له حتى يعمل سبه في روحه. لا عندك الحق، خدمتك ابجل خويا، ربي يعينك. واحنا شكون عندنا نعملوا عليه؟ لا لا ما يسالش خويا، حتى كان ما تفاضيتش ما تشقيش روحك، تو نكلم جبل ويجي يهزو للطبيب. في الامان سعيدة. انا نقول له ولد اختك خرج من عقله، وهو يقول لي انا عندي chantier في زغوان، ما راش ال chantier اللي احنا فيه. tata والله غير ما فهمت علاش راكي تقلقي في روحك، هي normal عنده الحق tonton حمادي، مادام ما صارتش حاجة grave normal. شنو هي هال grave هذه؟ معناها ما صارتش حاجة مخطره امي. عندك الحق حجيله، هاتو نستناو ال grave. يا اخي امي جاتك جديدة هكا حكاية منجيه، ما استانسنا بيه، تو نهار اثنين يبرا ويقوم لاباس. ايوا. يا جيلاني يا جيلاني يا جيلاني داوي حالي. يضحك يقتل بالضحك. Bon سمحوا لي انا تعبت نروح نرقد. تصبحوا على خير. Bonne nuit tata. حطينا نمشي نقوم نشد فرشي، سقايا ما عادش فيهم. وانتي ماكش ماشية لبيتك ترقد؟ خسارتك يا خالتي عيش، نا خليك انت وحدك هنا ونمشي لبيتي نرقد ويجيني نوم. عيب وما يجيش اصلا لا في صبرنا لا في عوايدنا. فيك الخير يا بنيتي. اصلا نرقد هنا في الصاله وبربي طفي الضوء. انا باش نطفي لك روحك ضربه واحدة. ايه عارف بالباب محلول. شنو بيت الباب محلول؟ يا اخي قداش مرة نبهت عليك باش تسكروا الباب مليح، وقتاش بالله باش تعمل مخك يا مخلوق؟ يا عارف يعني البارح روحت قبلك، شبيك نسيت يا اخي؟ شبيك كراسي هكا؟ والله لا نعرف. شو هي؟ ترى بربر بربر تفقد عايش ولدي. شنو هذا؟ لا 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 ادخل انت ادخل انت، نخاف انا. يا ولدي بلاش تخاف يا اخي، عندنا غولة هوني. ادخل عايش ولدي هنستنى فيك هوني برا. برجولية نخاف، هاني مروح. وين تروح؟ وين تروح؟ بالله العلي العظيم لو كان تروح لما نقوم لك نهارك باهي. قلت لك مروح، قطوستي ما زالت حاجتها بيا. باهي تعرف كيف عايش ولدي؟ ندخلوا مع بعضنا زوز باهيش؟ باهي باهي. سمي بسم الله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. منجي اما تعرف هذا ولات حالته grave على الاخر. شو يعمل هوني هذا؟ منجي يا منجي يا منجي. نعم يا ميري باشا. امك تقوم يا ولدي ايش تعمل هوني؟ ماما ايش بتخرج البيت انت؟ اخرج اخرج عليك. نسيبتي العزيزة.